أهلا وسهلا. يعطيك العافية. أهلين حكمت، الله يعافيك. شو صار بالطوق تبعي؟ متذكرني وصيتك ما تبيعه؟ ايه ما بعته، بدك تشتريه؟ لكن يعني بدي اتصور معه؟ طيب شبك ليش عصبت؟ ليكو ناطرك. ها ممتاز، وهي المصاري، ويا ريت تحطه بعلبة محترمة. ايه ماشي تكرم. ومين سعيدة الحظ؟ معك بالمدرسة؟ ايه ايه مزبوط بالمدرسة. ليك حكمت، لا تجن وتأسر حالك بأول عمرك. اوعك يا ابني، انت لساتك شاب والحياة لساتها قدامك. عمي كاظم لو سمحت حط لي اياه بالعلبة لأنه أنا كثير مستعجل. طيب ماشي. يسلم هالإيدين، يعطيك العافية. تكرم عينك.